Bonjour mes élèves du deuxième secondaire lettres. Notre leçon aujourd'hui dans l'algèbre est des propriétés de logarithme. Premièrement, qu'est-ce que log x de base A, on dit log x base A est égal à y. Qu'est-ce que ça veut dire? La valeur de A doit être valeur positive et n'égale pas à 1 et la valeur de x doit être toujours positive et la valeur de y aussi doit être toujours positive. Alors, log A base A, c'est une règle, alors est égal à 10. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Par exemple, log 3 base 3 est égal à 1. Pourquoi est égal à 1? Car 3 puissance 1 est égal à 3. Et log 10, si on n'a pas écrit ici la base 10, c'est-à-dire elle est une base 10. مش لازم اكتب base 10 كل مرة. لو كتبت 10 log 10 ومن غير الباز بتاعي c'est-à-dire ان هي base 10. لكن اي فالور تاني 3 4 5 20 مليون اي حاجه تاني لازم اكتب الفالور بتاعها. يبقى log 3 باز 3 هنا باز 3. لو كتبت log 10 بس c'est-à-dire ان هنا في باز 10. ممكن اكتب log 20 وما اكتبش حاجه تحت يبقى باز 10 seulement. log 10 est égal à 1. Pourquoi? عشان عندي 10 puissance 1 est égal à ايه؟ 10. يبقى لو عندي نفس الفالور هنا 3 3 10 10 elle est toujours est égal à ايه؟ 1. Tandis que log 1 base A est égal à toujours 0. Pourquoi elle est égale à 0? Car A puissance 0 est égal à 1. Alors, par exemple, log 1 base 5 est égal à 0. ليه؟ عشان 5 puissance 0 est égal à 1. هنا log 1 يبقى الباز قلنا كام؟ 10. base 10 c'est-à-dire 10 puissance 0 est égal à 1. Une autre propriété, très importante, propriété الجاية دي كلها, le log x fois y base A. Log x fois y base A est égal à log x base A plus log y base A. C'est-à-dire ان الفوا هنا بتتفك 2 log entre eux plus. يبقى لو عندي هنا deux termes فوق بعض log x fois y يبقى log x plus log y والباز هو ما بيتغيرش. Exemple. Sans utiliser la calculatrice, trouvez la valeur de log 2 base 34 plus log 17 base 34 toujours. طيب هنا هو عامل العكس يعني كتب log plus log. log plus log يبقى اقدر احوله بدل au lieu de plus احول اللوج واحده والباز هو مش هغيره اللي هو 34 واعمل 2 فوا 17 يبقى بدل البلوس عملناها فوا زي ما قلنا بدل الفوا ممكن اعمل بلوس يبقى بدل البلوس ارجعها تاني فوا يعني الرجل بتاعتي بسونس كونترير 2 فوا 17 ça fait 34 ولوج 34 باز 34 لسه قايلينها انه لما يكونوا نفس الفالور الريبونس بتاعي ايجال 1. propriété, une autre propriété. اللي فاتت دي كانت البروبريتي بتاعت ايه؟ بتاعت بالنسبه اللي فاتت كانت عباره عن ازاي احول الفوا لبلوس. هنا عندي ديفيزي احولها لموا. يبقى log x divisé par y base A est égal log x base A moins log y ايه؟ base A. يبقى عرفنا ان الديفيزي بتتحول موان زي ما كانت الفوا بتتحول بلوس. Exemple. Sans utiliser la calculatrice, vous trouvez la valeur de log 50 moins log 5. L'expression هيبقى هنا عندي moins الموان دي هتخليها تبقى دي 50 ديفيزي هو بيعكس الرجل يعني يديكي الموان انت ممكن تعمل ديفيزي لو عندك ديفيزي انت ممكن تعملها موان هو عمل ايه لوج موان لوج عندهم نفس الباز باز 10 طبعا مش بيتكتب قلنا اتفقنا 10 يبقى لوج 50 موان لوج 5 هكتبها لوج 50 ديفيزي بار 5 يبقى الموان هنا بقت ايه ديفيزيون يبقى 50 sur 5 ça fait 10 طبعا لوج 10 والباز مش مكتوب يبقى الباز بتاعنا 10 لوج 10 باز 10 عندهم ميم فالور هنا يبقى ايجال ايه توجور ايجال 1. Une autre propriété, log x puissance n est égal. لما يبقى عندي puissance هنا على الفالور ده ممكن انزل puissance في الاول خالص قبل log يبقى n log x base A. دي رجل ثانيه propriété ثانيه وتوجور x plus grand que 0. Par exemple, sans utiliser la calculatrice, trouvez la valeur de log 125 de base A 5. Alors, log 125 دي اقدر اكتبها ايه؟ اكتبها 3 اكتبها 5 puissance 3 هي 5 puissance 3 والبيسونس اللي فوق ده بينزل قبل اللوج يبقى هنا 3 log 5 باز 5 يبقى log 5 باز 5 الفالور بتاعتها قلنا ايجال 1 alors 3 fois 1 est égal à 3. Remarque ان log 1 sur x
ايجالا كاني بعمل ايه؟ موان لوج اكس، دي هي كانت تحت يبقى تطلع فوق بالايه؟ بالموان. طب واللوج 1 احنا عارفين اللوج 1 توجور ايجالا 0، يبقى كاني كتبت 0 موان لوج اكس، يبقى ايجالا موان لوج اكس. propriété du changement de base de logarithme. ساعات بحتاج هعمل حاجه معينه كده مهمه احب نعملها، ان انا يبقى عندي باز مثلا وعايز اغيره، مش عارف اشتغل بالباز، الباز اللي مدوني ده ايجريك وانا مش هعرف في البروبلم بتاعتي اشتغل بباز ايجريك، عايز احوله لباز تاني. فبعمل ايه؟ فبكتب كده لوج، بص خلي بالك هنا لوج اكس باز ايجريك، فبكتب لوج اكس فوق ولوج ايجريك تحت، واختار الباز الكونفينابل بالنسبه لي اللي انا عايزه، بس لازم الباز اللي فوق يبقى نفس المان باز ايه اللي تحت. طيب هنشوف ازاي الكلام ده بار اكزومبل عشان نفهم. مي سو لا فورم لا بلو سامبل لوج 16 باز 7 فوا لوج 49 باز ايه 2. بريميرمون هنلاحظ ان الباز هنا 7 والباز هنا ايه 2، فهم مختلفين، انا ما اقدرش احل حاجه زي كده، فانا بضطر اعمل ايه؟ شانجمون دو باز دي هعمل لوج 16 على لوج 7 وهنا لوج 49 على لوج ايه 2. يبقى ساعتها اقدر اقول ان log 16 ال16 بتاعتي اللي هي 4 اللي هي 2 puissance 4 sur log 7، خلي بالنا ان هم كلهم log بايه؟ الباز بتاعنا ديس، اللوج بتاعنا ديس في كله، انا اخترت هنا اللوج ديس كله عشان يبقى سهله. وهنا اللوج ال 49 اللي هي 7 puissance 2 وسور لوج 2. البيسونس 7 اللي هي 4 دي هتنزل في الاول يبقى 4 لوج 2، ال 2 دي هتنزل في الاول هنا يبقى 2 لوج ايه 7. اقدر اعمل سامبليفي، اقدر اشيل لوج 2 مع لوج 2، اقدر اشيل لوج 7 مع لوج 7، هيفضل لي ال 4 فوا 2 يبقى 4 فوا 2 égale 8 ويبقى هو ده الفالور بتاعي. propriété de l'inverse. يعني ايه الانفرس؟ يعني عندي log A باز B اقدر اكتبها log égale 1 sur log B باز A. يعني هقلب بدل A sur B اعملها B sur ايه؟ sur A. C'est-à-dire que log A باز B et log B باز A sont l'inverse de l'autre. يعني اقدر اعتبر دي الانفرس دي ودي الانفرس دي AB ودي BA. Par exemple, sans utiliser la calculatrice, trouvez la valeur de 1 sur log 15 base 3 puis plus 1 sur log 15 base 5. alors log هنا عامل ايه؟ انا عايز دي انفرس، انفرس يعني هقلبها بدل 15 باز 3 هخليها 3 باز 15. ومام طون في الثانيه برضه لوج 15 باز 5 هخليها لوج 5 باز 15 عشان دي ان سور ودي ان سور يبقى دي الانفرس بتاعي. يبقى اقدر اقول دي بلس ممكن احولها فوا واكتب لوج واحده من باز 15 هنا وباز 15 هنا، يبقى لوج 3 فوا 5 15 alors log 15 باز 15 est égal à 1. Mais sur la forme la plus simple, log 0,009 moins log 27 sur 16 plus 3 log 5 sur 2 moins log 1 sur 12. Premièrement, 0,009 c'est-à-dire 9 sur 1000. وعندنا 27 sur 16 وعندنا 3 دي لازم اطلع البيسونس، هنا هستخدم الرجل بالعكس، هطلع بيسونس 3 فوق يبقى عندي 5 sur 2 le tout puissance 3 moins log 1 sur 12. احنا اتفقنا يكون عندي moins c'est-à-dire divisé، يكون عندي plus c'est-à-dire ايه fois. يبقى الموين دي المفروض اعملها divisé. لا يبقى عندنا هنا هتبقى اكتب لوج واحده كلهم نفس اللوج باز واحده، يبقى هنا هتبقى لوج 9 sur 1000. المفروض موان يبقى المفروض ديفيزي بار 27 sur 7 وهنا هتبقى فوا 125 sur 8 وهنا يا اما ديفيزي بار 1 sur 12 وبيان ممكن احولها فوا 12 sur 1 هي نفس الفالور. هحسب الفالور دي كلها كالكولاتريس ده sur ده fois ده sur ده fois ده sur ده ça me donne 1. يبقى log 1 base 10 c'est-à-dire 10 puissance كام يديني 1 alors 10 est puissance 0 يبقى log 1 est égal à 0. Trouvez dans R l'ensemble de solutions de chacune des équations suivantes. طبعا كلمة ensemble de solutions c'est-à-dire trouver la valeur de l'inconnu أو الإكس بتاعتي. هنا كاتب لي log x base 2 plus log x plus 1 base 2 égale à 1. ف premièrement le plus دي هحولها fois يبقى عندي log x fois x plus 1 égale à 1. طب هنا الباس 2 c'est-à-dire 2 puissance 1
و2 puissance 1 ب2 يبقى عندي x fois x يبقى x au carré x fois 1 يبقى x اجيب ال 2 دي الناحيه الثانيه بالنيجاتيف يبقى بقى عندي ترينوم اقدر اعمل لها فاكتوريزاسيون بالكالكولاتريس مود 5 3 يطلع لها 2 parenthèses x plus 2x moins alors x est égal à moins 2 et x est égal à 1. طيب هاخد الدو فالور ولا في حاجه اكسبتي وحاجه ريفوزي؟ لا في حاجه مش هتنفع ايه هي؟ موان 2 بوركوا؟ موان 2 ني با اكسبتي موان 2 نابارتي با ايه في الانسامبل بتاعي. احنا اتفقنا ان الاكس دي لازم تكون واخده فالور ايه؟ بوزيتيف ما ينفعش تاخد فالور نيجاتيف. فالبلاس ده اللي هو مكان الاكس لازم يكون دايما بوزيتيف ومكان الدو يكون بوزيتيف وما يكونش ايجال 1 كمان. يبقى هنا هو في البلاس عشان ما اقدرش احط الاكس بتاعتي بموان 2 ما اقدرش اقول لوج موان 2 باس 2 يبقى في الحاله دي الموان 2 دي ريفوزي يبقى ما قداميش غير الانسامبل دو سوليوشن est égal à 1 seulement وال1 اكسبتي هنا وهنا لوج 1 باس 2 اكسبتي ولوج 1 بلس 1 يعني 2 sur 2 يبقى برضه اكسبتي. نيجي النيميرو بعد كده B في numéro B numéro B كاتب لي log x باس 2 plus log x باس 4 égale à 3. طب هنا دي بلس اتفقنا بلس لازم نحولها لايه؟ لفوا. طيب يبقى عندنا اهي يبقى عندنا كده اقدر اقول log x باس 2 بلس المفروض ان هي log x باس 4 عملت لها شانجمون دو باز يعني عملت لها log x باس 2 والlog 4 باز ايه؟ برضه 2. طيب الحكايه دي عملتها برضه ليه؟ انا عايز اجيب الفالور دو ايه؟ دو اكس. ازاي الفالور دو لوج 4 باس 2 دي بالكالكولاتريس اقدر اجيبها 2 يبقى الفالور دي جاله 2. ازاي بتخلص بالفراكسيون؟ لما عندي ديفيزي بار 2 بعمل تو لي تيرم فوا 2 هعمل هنا فوا 2 هنا فوا 2 هنا فوا 2 الاولانيه فوا 2 هتبقى 2 لوج اكس باس 2 الثانيه فوا 2 هنعمل اليميني لل 2 ده نشيل ال 2 دي يبقى لوج اكس باس 2 هنعمل هنا فوا 2 هتبقى دي 6. طيب يبقى انا عندي 2 log x base 2 plus log x base 2 يبقى عندي 2 plus 1 ça fait 3 log x base 2 est égal à 6 يبقى log x base 2 لان نودي ال 3 دي divisé 6 divisé par 3 égale à ايه 2 2 puissance 2 ça me donne la valeur de x يبقى x égale à 2 puissance 2 alors x est égal à 4 وال 4 دي ensemble validé à l'équation اقدر احط الاكس بتاعتي هنا الارقام دي كلها احطها ب 4 bien sûr une valeur positive alors l'ensemble de solution sera égal à 4. ريزوليوشن ديكواسيون اكسبوننسيال هنا بيقول لي عايز برضه ريزودر بس في بروبلم ان هو كاتب لي 2 بيسونس اكس اتجاه ايه؟ اتجاه 7. طيب هنا في الحاله دي بضطر الباز مختلف والبيسونس مش موجود غير اللي فالور دي اكس عايز اجيبها فبعمل لوج بور لي دو تيرم يعني احط لوج قبل 2 اكس ولوج قبل 7 يبقى لوج 2 بيسونس اكس ايجال لوج ايه 7. اتفقنا البيسونس اللي في الافوق ده 2 ممكن ينزل في الاول خالص سيتادير اكس لوج 2 اتجاه لوج ايه 7. طب دي ايكواسيون عايز اجيب الفالور دي اكس يبقى x seulement égale à ايه؟ log 7 اعمل ديفيزي par log 2 يبقى log 7 ديفيزي par log 2 دي طبعا الفالور دي مش ممكن احسبها غير بالكالكولاتريس اللي هيطلع لي 2.81 وده فالور ابروشي بالكالكولاتريس يبقى اقدر اقول ان الانسومبل سوليوشن égale à 2.81. بالنسبه للنيميرو بي 3x plus 1 3 puissance x plus 1 égale à 5 puissance x moins 2 برضه نفس البروبلم المشكله هنا عندي الباز مختلف وكمان البيسونس مختلف فما عنديش وسيله ثانيه غير ان انا اعمل لوج بور لي دو تيرم احط لوج هنا ولوج هنا وانزل البيسونس في الاول فالاكس بلس ان دي هتنزل قبل اللوج والاكس moins 2 برضه تنزل قبل اللوج. طيب هضطر ابتدي اعمل ملتيبليكاسيون يبقى الاكس فوا لوج 3 والان فوا لوج 3 والاكس فوا لوج 5 وال2 فوا ايه لوج 5 واجيب اللي فيهم اكس مع بعض يبقى انا عندي هنا اكس لوج 3 موان اكس لوج 5 وهنا هيبقى عندي موان لوج 3 دي هتروح الناحيه الثانيه بالموان وموان 2 لوج 5 الاثنين دول فيهم فالور دي اكس ممكن ناخد اكس كومان بره ويفضل لي الفالور لوج 3 موان لوج 5 ده هيروح الناحيه الثانيه ديفيزي تحت الاكسبريسيون دي كلها سيتادير ان اكس بتاعتي ايجالا موان لوج 3 موان 2 لوج 5 سور لوج 3 موان لوج 5. طبعا الفالور دي ما قدامي عشان اجيبها ما قداميش حل ثاني غير ان انا اجيبها بالايه؟ بالكالكولاتريس يطلع لي 8.45 يبقى l'ensemble de solution est égal à 8.45. Et merci pour votre attention et au revoir.